تخرجي. بعد شهر راح اتزوج. امي راح تجيب لي سيارة، بابي جاب لي حجوله ذهب. wow. من حتخرج اقعد بالبيت واعلق الشهادة هيك على الحائط اتفرج عليه، ماكو لا والله تعيين صح. ولا شيء. جيهان، اجا الشاب قال لي اعطيكي هذا الورد. هذا الشاب حبيبي، وبعد التخرج ورا شهر يجي يخطبني على عنادكم. إيه، بالبيجات. جيهان عمرها 36 سنة، هسه يلا تخرجت. فوق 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 مكاني، فوق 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 والغزالية. طيبة، تعال شوفي دورة العين. جيهان، هذا الشاب اجى قال اني حبيب جيهان. لا ما تدبرها. ترى ما متخرجة قبل، علموني. والله تزوجنا وطلقنا، كلها جلسات الزواج، جلسات الطلاق، جلسات التخرج. كل شيء العرايس يسووه التخرجات. صدق؟ الله مشيش.